بيشيل جذع الشجره كده زي ما انتم شايفين، اتفاجئ بالكنز اللي موجود تحتيه. بصوا لقى طيور لسه يا دوب طالعه من البيضه، فخدهم بيعتني بيهم. ما شاء الله لما بيبقى الرحمه كده في قلب البني ادم، الناس دي بتهتم بالحيوانات وبالطيور اكتر ما بتهتم بالبني ادمين. فعايزه اقول لكم ما شاء الله خدهم اعتنى بيهم زي ما انتم شايفين كده، طلعوا من اغلى انواع البغبغانات. بصوا كده اهتم بيهم وابتدى يربيهم، بقوا صحابه جدا، بقوا عارفينه وبيتكلموا بيرددوا كلامه. بصوا ما شاء الله شكلهم يفرح جدا. ما شاء الله كبروا قوي، يعني حجمهم ما شاء الله من البغبغانات اللي حجمها كبير. بصوا ما شاء الله كبروا بقوا ما شاء الله حلوين قوي، بقوا اصحابه جدا. وكمان ممكن ان هو يستفاد بهم، ان هو يعمل منهم مشروع، ان هو يكتر منهم، يعني يخليهم يتكاثروا وبعد كده يبتدي يبيع منهم. بجد الفيديو حلو جدا بصراحه، من الفيديوهات اللي دخلت قلبي بدون استئذان. اكتبوا لي تحت في الكومنتات عجبكم الفيديو ولا لا، وقد ايه البني ادم ده جواه رحمه تكفي الدنيا كلها. وبجد لو لقيتوا اي حيوان في اي حته محتاج مساعده ساعدوه. شوف فيديوهات بتبقى فيه اسوأ كتير جدا من الناس مع الحيوانات. برضو دي روح ما تعرفش حاجه. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. انا شيماء غريب، لو انت اول مره تشوفيني ما تنسيش تحطي لي الكومنت الحلو بتاعك وتقولي لي بتتابعيني منين واللايك الجميل عشان بيرفع معانا الفيديو. اشوفكم ان شاء الله في فيديوهات حلوه جدا تعجبكم. مع السلامه.